ودي اكتر حاجة بتزود البحث على العنوان. كل ما تكتب كلمة مثلا زي اليوتيوب هلاقي 11 مليون ناس بتدور عليها كل شهر، بحث شهري 11 مليون. الفيس 9 مليون. اكتب هنا الكلمة يقول لي كل شهر، تمام، بيدوروا عليها قد ايه. باجي انا بعمل ايه؟ باخد الكلمة دي احطها في العنوان. بسم الله الرحمن الرحيم. هقول لكم على حاجة بقى مهمة جدا. باجي على كلمة مثلا زي اليوتيوب دي، بدخل على العنوان، باجي اكتب احط هنا كلمة يوتيوب. الله، كل دول بيدوروا عليها؟ يقول لي كل دول بيدوروا عليها 11 مليون كل شهر. يقول لي يبقى انا لازم احطها في العنوان. طب يبقى انا كلمة مثلا ايه؟ كلمة مثلا زي ترند، كم واحد بيدور عليها؟ 264 مليون. 264 مليون بيدوروا عليها. 18 مليون قناة. يبقى انا كده لازم اخد بالي ان اي حاجة تيجي تتحط في العنوان تكون مهمة جدا. طيب اي عنوان كده بيتكتب ولا عنوان معين هو اللي بيتكتب؟ يعني مثلا انا لاقي عنوان زي ده مثلا كده، انا اكتب فيه مثلا 50 حرف ولا اكتب 70 زي ما بيقولوا، ولا اكتب قد ايه؟ في ناس قالت لك احنا احسن حاجة نعملها نكتب 70 حرف، وناس ثانية قالت لك لا، احسن حاجة نعملها يا عم هنكتب ايه؟ 50 حرف. ليه نكتب 70 حرف هنا في العنوان ولا نكتب 50؟ الموضوع بمنتهى البساطة عشان بس نقدر نعمل حاجة مهمة جدا. انا هكتب 50 حرف هنا عشان خاطر الموبايل لما بيجي يفتح بيقرا لغايه 50 وبعد كده يكتب لك كلمه المزيد، فممكن جزء من العنوان هنا يطير، لكن الكمبيوتر بيكتب لك كله، تمام. ده فعلا الكمبيوتر بيكتب لي العنوان، بقدر اقرا جزء. طب في عنوان عندي زي ده كده طويل يجي لغايه كلمه المشاهدات وما يتشافش. طب لما اجي اكتب مثلا عنوان فيديو مثلا يظهر لي في البحث برضه ما بيظهرش. طب يبقى انا لازم اعمل ايه؟ لازم اخد بالي ان انا ما اطولش في العنوان. ناس قالت لك 70 ده مناسب جدا بس ما قالوش ليه. ناس ثانيه قالت لك 50 مناسب عشان خاطر بيظهر فين؟ عشان بيظهر في البحث مثلا بتاع التليفون، ما يزيدش وما يكتبلكش المزيد، فتعرف تقرا العنوان بسرعه وبسهوله. وناس تقول لك خير الكلام ما قل ودل في الموضوع العنوان بالذات. انا عندي كلمه مثلا علي اكسبريس في 419,000 فيديو مثلا، ما اهو انتوا شايفين بنفسكم، انا مش هتكلم واحكي فيها. شايفين مثلا الهاشتاج نفسه اللي كنا شرحناه قبل كده، فيديو الهاشتاج ده كان بيتكلم عن الموضوع ده واهميته عامله ازاي، تمام. الهاشتاج حتى مهمه وكمان في العنوان. بس في حاجه تانية عايز اقولها لكم مهمه جدا، ان العنوان لو الفيديو مش كويس العنوان ملوش اي لازمه. لازم الفيديو يكون كويس، يعني لازم المحتوى هو اللي يكون كويس. المحتوى يتم اختيار محتوى مطلوب، الناس عايزاه، الناس بتدور عليه. ما تعملش يا صاحبي محتوى لنفسك، لان دي اكبر غلطه اي حد بيعملها. هتكلم دلوقتي كمان على حاجه مهمه جدا، اختيار الكلمات بالحروف بتاعتها مطلوبه ولا لا. ودي حاجه برضو مش اي حد يتعرض لها، فهنتكلم عليها ونبص عليها. شايفين كلمه الانترنت دي والانترنت دي؟ الكلمتين دول زي ما انتم شايفينهم كده، دي اللي عليها همزه ودي ما عليهاش همزه، تمام. دي همزه من تحت ودي ما عليهاش همزه. مين فيهم اللي مطلوب في الكلام؟ هو ده بقى اللي عايز اقول عليه. فاحنا الاثنين، انا عايز اكتب مثلا عايز اعمل شغل كذا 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 على الانترنت. طيب اكتب انهي كلمه؟ اكتب الكلمه دي ولا اكتب الكلمه دي؟ تمام. ايه اللي مطلوب؟ ده بيتعرف منين بقى؟ تعالوا ندخل بقى على حاجه تانية. هدخل على قناه تانية، ادوس هنا، تمام، على قناه زي دي. تمام. تعالوا نشوف هنا لما بدخل مثلا على قناه زي دي، بقول مثلا انا عايز ايه؟ انا عايز اشوف كلمه مثلا مطلوبه، يقول لي كلمه انترنت مثلا اللي بهمزه غير مطلوبه، يبقى خلص الموضوع، تمام. بما اني جيت هنا هقول لكم بقى على حاجه تانية، اختيار عنوان مشهور للفيديوهات من قناه تانية. باجي اكتب مثلا ايه؟ انا عامل دلوقتي يعني فيديو عن ايه؟ عن كلمات الموجوده مثلا في العنوان. باجي اكتب هنا اشوف مثلا في قناه تانية، بقول لهم عنوان مثلا فيديو اليوتيوب، يقول لي طيب خد عندك هنا دي واحده متصدره كذا كذا كذا، تقول لك كيفيه كتابه عنوان فيديو بالكلمات المفتاحيه 11,000 مره كذا كذا كذا. طيب يبقى هي كاتبه هنا، يعني كاتبه عنوان مخليها متصدره البحث. يبقى معنى كده ان هي لازم ان ناخد العنوان بتاعه واعملها؟ ما ينفعش الكلام ده، اليوتيوب يمنع الكلام ده. لكن ممكن اغير فيه، اشوف حاجه مهمه فيه، كلمات مفتاحيه، كلمه مثلا تصدر نتائج البحث، حاجات زي كده. ودي نقطه تانية مهمه جدا لازم نتطرق لها، ان احنا نبص على عناوين زمايلنا المتصدرين البحث، واختيار الكلمات المهمه، من انترنت بهمزه لفوق ولا همزه تحت ولا انترنت كذا. الموضوع ده برضو مهم. لازم اختار كمان يا جماعه في من ضمن الاساسيات عنوان سهل يعرف يتقال. مثلا زي عنوان زي ده، الفرق بين موقع علي بابا وعلي اكسبريس، ما اتكلمناش في حاجه مثلا صعبه. اجي هنا اختار مثلا عايز اعمل هاشتاج زي الصله كذا كذا كذا، عايز اعمل سيو كذا، خلاص خلص الموضوع. ما اقعدش بقى يعني ايه اقعد الف هنا وهنا وهنا والكلام ده، هما كلمتين وخلصنا، تمام.
عايز اقول لكم على حاجه كمان مهمه جدا، ما ينفعش ابدا اكون عامل فيديو عن فرق بين علي بابا مثلا اكسبريس واجي هنا اجي اقول مثلا لا ده انا اتكلم مثلا عن سي يو، ما ينفعش. لازم اكتب العنوان هو نفس العنوان بتاع مين؟ بتاع الفيديو اللي انا عامله، بس لما اجي اكتبه لازم اكتبه بالطريقه اللي قلت عليها. لازم اول حاجه اعملها لازم اجي اختار مثلا، اجي هنا اختار كلمات مثلا زي كلمه يوتيوب عليها بحث عالي، لازم اختار كلمات بس لو كان يوتيوب بتخدم على الموضوع. مثلا اكتب مثلا كلمه اكسبريس مثلا زي ما كتبتها هنا. تعال نشوف مثلا هنا كلمه علي اكسبريس مثلا، لما جيت اكتبها هنا قال لي ده 419,000 فيديو. تمام. طب علي بابا عليها برده هي كمان ايه بحث وحاجات زي كده. يبقى انا لما اجي اختار لازم اختار كلمات معينه بهاشتاج معينه، ولازم اختار شغل معين يكون سهل، ما اتكلمش كلام صعب هنا ما يتفهمش، ولازم اختصره واخليه 50 حرف عشان برده الموبايلات لما تيجي تقرا تعرف تقرا صح. حلو الكلام. طب لما اجي اختار مثلا عنوان بتاع الموضوع نفسه، العنوان لازم يكون في حاجه اسمها اتزان. اتزان يعني ايه؟ يعني لازم اشوف ما اكتبش حاجات تانية مالهاش دعوه بالموضوع، يعني لازم اكتب العنوان اللي هم بيسموه بالبلدي كده، بالبلدي خير الكلام ما قل ودل. وده حاجه تانية مهمه عايزين نتكلم فيها. الناس اللي بتسمعنا كلها عندها نفس المصطلحات والمفاهيم بتاعتنا كصناع محتوى تعليمي؟ لا. يبقى لازم نعرف الموضوع ده واحنا بنتكلم. لما اجي اقول تصدر مثلا نتائج البحث، ببقى عارف ان معظم الناس اللي داخله مثلا عارفه الموضوع ده. طب في ناس مش عارفاه ممكن تعرفه مع الوقت ماشي، لكن ما اجيش مثلا اكلمهم مثلا اقول لهم مثلا موقع علي بابا اكسبريس مثلا، ممكن ما يفهموش الموقع دي بتعمل ايه اصلا. فلازم اكون شارح لهم برضو في الوصفه او في الفيديو باختصار الموضوع بيتكلم عن ايه. طب لما هو الفيديو مثلا قال لك هنا لا ده انا عندي هنا بستخدم مثلا عندك 100 حرف وانت 74 مثلا والكلام ده كله، هقول له لا الموضوع مش كده خالص. طبعا انا عين الكلمه دي تمام وعين الكلمه الثانيه دي عشان يبان ان احنا عاملين برضو قريب من 50 اللي قلنا عليها، ولسه هنوضب الكلام ده تاني. طيب انا عايز اقول لك على حاجه يا صاحبي، هتقول لي طب ما هو في 100 حرف، هو 100 حرف يبقى لازم اكتب له ال 100؟ طب ما هو الموبايل مسموح له ب 50 في الظهور تمام، والباقي ممكن نعمل مزيد ونظهر وكله، بس ليه ما نكتب الكلام وخلاص يبقى خلص الموضوع. طيب هل ممكن احط هنا شكل مثلا ايموجي، حاجه وش بيبتسم الكلام ده كله؟ ساعات ما بيظهرش في بعض الموبايلات او بعض العناوين يظهر خطوط كده فما يظهرش، عشان كده ما تجيش هنا في حته زي دي كده وتقعد تكتب لي هنا او في المكان ده كده وتيجي تقول لي لا ده انا عايز احط هنا ايموجي. افرض ما ظهرش، الشخص هيجي يقرا مثلا الفرق بين الموقع يلاقي ايموجي يقول ايه ده؟ ايه الثلاث خطوط دول؟ ما هو مش ظاهر، بحط لك هنا مكانه شويه خطوط. لا ما ينفعش. انت عايز تحط ايموجي حط في الاخر، ظهر ما ظهرش مش هيفرق مع الشخص، مش هيعمل مش هيكون في اي مشكله في الموضوع. في بعض الناس بتتكلم في حته انك بتستخدم مثلا برامج معينه او سوفت وير معينه عشان تساعدك على موضوع الكلمات والكلام ده. لا انا مش عايز اتكلم في الموضوع ده يا جماعه، الموضوع ده مش مهم قوي، لان تقعد يقول لك الكلمات دي مهمه، الكلمات دي مش مهمه، الكلمات دي ترند، الكلمات دي لا، الكلام ده مش مهم. احنا زي ما قلنا شفنا عملي في مثلا بكتب اسم مثلا الفيديو اللي انا عايز اعمله مثلا زي ده، عايز اعمل فيديو زي ده، بعمل ايه؟ بدخل هنا على الفيديو دوت بشوف انا عايز اكتب ايه، بروح اختبر في قناه ثانيه بشوف ايه الترند بتاع ايه اللي الناس طالباه عشان سهل بالنسبه لها، وابدا اعمل حاجه مشابهه قريبه، اغير اعمل اتصرف في حدود ايه ارشادات المنتدى واظبط نفسي. حلو الكلام، ودي حاجه مهمه. طيب في حاجه برضو مهمه ان انا ما اقعدش ايه اثبت على حاجه واقعد اقول لك لا انا هدفع عليها فلوس كل شهر عشان خاطر مش عارف تختار لي كلمات ايه. يا عم ما كان نفع نفسه، ما كان هو نفسه خد التطبيق عمل ملايين والافات من اليوتيوب. لا هو الموضوع مهم جدا، لكن الموضوع عشان مش مهم هو منزله لناس كتير تبدا تستفيد منه وحاجات زي كده. في حاجه كده برضو مهمه عايزين نتكلم فيها. الحاجة المهمة اللي عايز اتكلم فيها مراقبة العنوان بعد ظهوره تمام في نتائج البحث. يعني ايه نتائج البحث؟ لما ابص هنا في الاحصاءات اشوف مثلا نسبة نقل الظهور مثلا قد ايه، يجي يقول نسبة نقل الظهور مثلا قد كذا، اقول له طيب ماشي. تعال نشوف مثلا، بص هنا هاجي ادخل هنا على الاحصاءات مثلا واجي اقول له مثلا طيب نسبة النقل للظهور مثلا قد ايه والكلام ده، يجي يقول لي نسبة النقل للظهور مثلا عاملة مثلا 5 و9. لا ده مش قد كده. طب
طب متوسط مده المشاهده 53 دقيقه، لا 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 ده مش قد كده، يبقى انا لازم اعدل في العنوان واغير فيه. فمهم جدا جدا الموضوع اللي بنتكلم فيه، مهم قوي قوي انك تبص بعد يومين ثلاثه كده، شوف النتيجه عامله ايه، اول يوم، تاني يوم، تالت، قصدي مش اول يوم، قصدي تاني يوم او تالت يوم، عشان خاطر تشوف النتيجه. كل اللي قلناه ده خاص بالعنوان. انا غطيت الموضوع تقريبا كله ان شاء الله، وتقدر تبقى مرجع لاي حد يبدا يتكلم عن موضوع زي موضوع العنوان. الموضوع مهم جدا، لازم ناخده موضوع يعني جد ان شاء الله ونهتم بيه، وهو مرجع ليكم عشان في العنوان محدش ينسى اي حاجه من اللي قلناها. اي حد ليه سؤال سيبه في التعليقات، وشكرا لكم وربنا يوفقكم.